الصدمة اللي ما تصدم تحت. أمازون ازدهرت أكثر من بعد الوباء، ورطت المالك الملياردير جيف بيزوس أكثر ثراء من أي وقت آخر، من رغم أنه كان غني من قبل. ورغم نجاح أمازون في 2020 ويناير 2021 إلا وأن أطيح من أعلى قمة أغنى رجل في العالم على يد إيلون ماسك. صعود إيلون ماسك للقمة تقدر تكون قصة واعرة، خصوصا أن أسرع ارتفاع في خلق ثروة في التاريخ. في مارس 2020 قبل عام تقريبا ما يولي ماسك أغنى رجل في العالم، كانت الثروة ديالو ما فيتها 27 مليار دولار، وما كانش ضمن قائمة بلومبرغ الأغنى 50 شخص في العالم. في ظرف 9 أشهر فقط زاد ماسك أكثر من 165 مليار دولار للصافي الثروة ديالو، وقدر يحتل صدارة أغنى شخص في العالم. في نوفمبر 2020 وصل أغنى 5 أشخاص في العالم، ومن تماك بدا الصعود ديالو للقمة تدريجيا. في ظرف شهر قدر يفوت مارك زوكنبيرغ مول فيسبوك ومايكروسوفت بيل غيتس، ولا ثالث أغنى شخص في العالم. في ديسمبر 2020 تجاوز برنارد أغنو، وبقى قدامه غير بيزوس وامازون اللي كانوا كيبانوا هاربين بسنوات بسبب طفرة العمل اللي دار الوباء. دار ايلون ماسك المستحيل في اوائل يناير 2021 ورفع صافي القيمه ديالو ل 190 مليار دولار، بقى على بعد 5 مليار دولار من بيزوس، كيدير ترتقى لصفوف مليارديرات العالم في اقل من عام. اوكي، هذا يقدر يكون احسن توضيح من بعد الرد ديالو على اخبار انه ولا الاول. قال بكل بساطه غريب. اوكي، غنرجع للخدمه. في الواقع العمل الشاق كان المفتاح للنجاح المثير اللي حقق ايلون ماسك. من جهة أخرى كيبان الوصول ديالو للقمة وقع ما بين عشية وضحاها، ولكن الحقيقة هو أن إيلون خدم على هذه اللحظة حياته كاملة، كيحط قلبه وعقله وروحه في كل مشروع كيدير. تم إطلاق شركة ماسك للسيارات الكهربائية تسلا في 2003، ولكنها تحولت الأول أرباح في 2020. وفي عام 2018 كانت تسلا كتعاني من تأخير الإنتاج. قال ماسك للصحفيين باللي كان كينعس في المصنع كيكرس كل ساعة هو فايق باش يرد الامور للمسار الصحيح. بلا هذا النوع من التركيز الشديد واخلاقيات العمل ما كانش ماسك يقدر يوصل لصفوف اغنى اغنياء العالم. طبيعه الحال الصعود للقمه بهذه السرعه ما يمكنش يكون غير هكاك. تهم ماسك بالتواطؤ في وفاه الاطفال اللي خدامين في الكونغو، بحيث كيبزعوا عليهم الخدمه في ظروف وحشيه لاستخراج الكوبالت، واحد الماده قيمه وضروريه لصناعه الحواسيب. كيف ما تحدثوا عمال تسلا المتشددين ضد النقابات كيقولوا على ان اي نشاط مؤيد للاتحاد في المصنع ديالو كيتسد دغيا. يقدر يكون العمل الشاق هو السر ديال ايلون، لكن هذا النجاح ما جاش بلا واحد الضوء صحيه من القسوه والجدل. ايلون ما ولاش اغنى شخص في العالم من خلال الخدمه عند شي حد، هذه حقيقه اقتصاديه لا مفر منها. تنظيم المشاريع هي الطريقه الوحيده اللي تقدر توصلك لهذا الانجاز. كل ملياردير تخطى ايلون الطريق ديالو للقمه، من بيل غيتس لمارك زوكنبيرغ لواغن بورفت حتى وصل لجيف بيزوس. كل واحد منهم وصل لما هو عليه من خلال اعمالهم التجاريه المربحه للغايه، وماسك ما كانش استثناء. الابداع والتنظيم كان في الدم عند ايلون ماسك. اكتشف اول مره حبه للحواسيب والتكنولوجيا في سن 10 سنين، من بعد علم راسو البرمجه وبدا حياته المهنيه في سن 12، فاش باع اول برنامج ديالو لعبه سميتها بلاستر. في سنه 17 انتقل لكندا باش يلتحق بجامعه كوينز ويتهرب من الخدمه العسكريه في جنوب افريقيا، وحيت امه كنديه خد الجنسيه في نفس العام. كان كيشوف المستقبل ديالو، اعتقد ان الجنسيه الكنديه غتكون نقطة انطلاق الهدف النهائي الجنسية الأمريكية. من بعد 3 سنين حقق إيلون ماسك الحلم ديالو وانتقل للولايات المتحدة الأمريكية للالتحاق بجامعة في بنسلفانيا، خدا فيها 2 ماستر، وحدة في الاقتصاد والفيزياء. كانت المحطة التالية لإيلون جامعة ستانفورد، حيث التحق ببرنامج الدكتوراه في فيزياء الطاقة، ولكن استمر غير يومين في ستانفورد قبل ما ينقطع الدراسة. هادشي تزامن مع ازدهار الانترنت. إيلون وخوه كيمبال قمروا تقميرة كبيرة مخلين وراهم عالم التعليم العالي، وبداو شركة سميتها زيب جوج، دليل المدينة على الانترنت. تقميرة ماسك جابت الثمار ديالها من خلال العمل الشاق والالتزام. بنى ماسك شعبية كبيرة ومربحة، وفي عام 1999 باع شركة زيب جوج لشركة كومباك مقابل سعر مذهل 307 مليون دولار، بالإضافة لأكثر من 30 مليون دولار من أرباح الأسهم. بلاص ما يجلس يستمتع بالإنجازات ديالو، بين ايلون اول لمحات فطنة العمل الغريبة اللي غتوصلوا لقمة اغنى اشخاص في العالم. ديك الساعة استثمر عائدات من البيع الشركة ديالو للتمويل المشروع ديالو الجديد X.com، منصة الدفع على الانترنت اللي غتولي من بعد سميتها باي بال. 2002 كان عام واعر لماسك، حقق احد اهداف ديالو وخد الجنسية الامريكية وربح اول مليار في سن 30 عام، من بعد ما باع باي بال شركة اي باي مقابل 1.5 مليار دولار.
واخيرا عنده فلوس باش يتبع الحلم ديالو الحقيقي. كيف ما وضح في واحد التويت: حوالي نصف اموالي تهدف لمساعدة مشاكل الارض، والنصف الاخر لمساعدة في انشاء مدينة مكتفية ذاتيا على المريخ لضمان استمرارية الحياة في حال إصابة الأرض بنيزك مثل الديناصورات أو حرب عالمية ثالثة وندمر أنفسنا. يقدر يكون صدق رغبة ماسك في حل مشاكل الأرض موضع شك، حيث اتهم أنه حجب الثروة ديالو بلاصة ما يستخدمها باش يدير شي تغيير واضح في العالم. ولكن مع وضع هذا الهدف الطموح بالاعتبار وحصيلة البيع ديالو الأخيرة، قدر إيلون ماسك يطلق 2 شركات غيرت العالم بكل تأكيد، كيف ما كان نعرفوا اللي غتردوا أغنى شخص في العالم. نشأ ماسك سبيس إكس عام 2003 لبناء مركبات فضائية للسفر التجاري، وربما كان عنده حلم بعيد في ديك الوقيته، ولكن بحلول 2008 قدر يدير عقود مع النازا لتوريد البضائع لمحطة الفضاء الدولية. في عام 2012 صنع التاريخ فاش طلقت سبيس إكس أول صاروخ فالكون 9 في مهمة إعادة الإمداد للمحطة الدولية، وهذه كانت أول مرة توصف فيها الشركة خاصة مركبة لمحطة فضاء. كيخطط ماسك في نهاية المطاف استخدام سبيس إكس لمكوك رواد فضاء لمحطة الفضاء الدولية مع ابتعاد النازا على حرفتها الخاصة، ولكن كيبقى التركيز ديالو على الهدف النهائي طويل الأجل لاستعمار المريخ. سبيس إكس قدرت تكون قصة نجاح ثورية، ولكن السر الحقيقي نجاح ماسك على الأقل بالنسبة لاعتلاء صدارة أغنى شخص في العالم هو تسلا. تسلقت أول مرة سنة 2003 باستخدام أموال باي بال. في ذاك الوقت كان كيبان الطموحات ديالو باش يدير شركة للسيارات الكهربائية مستحيل بحال الوصول للمريخ. كان حلم ماسك الاستحواذ على صناعة السيارات بسيارة كهربائية ما تكونش غالية، وهذه الفكرة كانت مستحيلة في أوائل القرن العشرين. وجع كاع المصاعب والعمل الشاق اللي دار ماسك جاب المفعول مرة أخرى بنجاح تسلا المفاجئ، مهد ليه الطريق باش يدخل عالم حصري لأغنى أغنياء العالم. بحلول 2017 تغلبت تسلا على جنرال موتورز ولات المصنع الأكثر قيمة للسيارات في الولايات المتحدة الأمريكية، ومن المقرر تكون سيارة تسلا الرياضية رودستر واحد من أسرع السيارات على الإطلاق. الأمور اختلفت في 2020. الأمر اللي خلى ماسك أغنى رجل في العالم هو ارتفاع سعر سهم تسلا المفاجئ اللي تزاد بنسبة مذهلة وصلت ل 720% في عام واحد. في أول أسابيع 2021 تزادت الأسهم مرة أخرى 20%، الأمر اللي أعطى إيلون ماسك آخر دفعة في قائمة أغنى أغنياء العالم. تقدر قيمة تسلا دابا بأكثر من 700 مليار دولار، أي أكثر من تويوتا وفولكسفاغن وهيونداي وجنرال موتورز وفورد مجموعين. من المؤكد أن أخلاقيات عمل إيلون ماسك اللي ما كاينش بحالها والتفكير ديالو المتقدم زيد على هادشي القسوة ديالو اللي لعبت دور كبير في صعود أسهم تسلا. ولكن كاينين عوامل خارجة عن سيطرة إيلون اللي وصلته للقمة، على الرغم من علاقته المفاجئة اللي ربطته مع ترامب في البداية الرئاسية ديالو، وممكن تكون النتائج الانتخابية الأخيرة تحفز على تجديد الثقة بمستقبل صناعة السيارات الكهربائية بشكل عام، بحيث أن الديمقراطيين أكثر ودية للأجندات الخضراء، ومع أشياء مثل الإعفاء الضريبي للمستهلكين اللي كيشيروا مركبات كهربائية. وفقا لمعهد دراسة السياسات فإن أغنى 500 شخص في العالم زادت الثروة ديالهم مجموعين بأكثر من 1.8 تريليون دولار 2020. في الولايات المتحدة الأمريكية بوحدها أكثر من 651 مصنع دخل أكثر من تريليون دولار على مدى 9 أشهر فقط. من الواضح أن الوباء قدم دفعة كبيرة لكل الأغنياء، وطبيعة الحال نفس الحاجة بالنسبة لجيف بيزوس وأمازون. واخا هكاك 2020 كانت سنة محتمة الأرقام بالنسبة لأمازون، ولكن لعبت بعض الأحداث الرئيسية في حياة جيف بيزوس واحد الدور كبير اللي خلى إيلون ماسك يتجاوزو. اختار جزء من الحصة ديالو من أمازون بسبب تسوية الطلاق من الزوجة ديالو اللي وصلت الحصة ديالها 4% من الشركة. زيد على هادشي تبرع أيضا بأسهم قيمتها 680 مليون دولار لصندوق الأرض في نوفمبر 2020. هاد الخسائر ادت لانخفاض كبير في قيمة بيزوس الصافية، هادشي اللي خلى إيلون ماسك يفوتو ويولي أغنى شخص في العالم. كيفاش كيصرف أغنى شخص في العالم فلوسه؟ ماشي كي كنتوقعوا. فاش بدا التسلق القائمة لأول مرة مشى بكل تأكيد وبدا استحواذ على 100 مليون دولار من العقارات الرئيسية في كاليفورنيا، بما في ذلك 17 مليون دولار أكثر من هكتار مكتملة البناء فيها 2 مكتبات وصالة رياضية خاصة ومسرح منزلي شخصي. ومع ذلك عام 2020 بدا إيلون ماسك ببيع جميع الممتلكات ديالو، وقال أنه كيخطط باش ما يملك حتى دار في الاخر، ماشي غير العقارات اللي كيخطط يتخلص منها. في عام 2012 وقع ماسك تعهد العطاء والتخلي والتبرع بغالبية ثروته خلال الحياة ديالو مدى الحياة، على الرغم أنه مازال مفوش بهذا الوعد. وبصفته رئيس واحد من أكثر شركات السيارات ابتكارا في العالم، بحيث شرى سيارة لوتس سبيريت الغواصة من فيلم جيمس بوند من المزاد مقابل 920 ألف دولار،
وعنده فورد موديل تي وجاكوار موديل او بجوجهم بمحرك الغاز. ولكن بخلاف طمع السيارات يصر ماسك على انه مشغول باش يعيش حياة الرفاهية. قال الصحفيين انه كيخدم 120 ساعة اسبوعيا، وانه خد 2 اسابيع عطلة في 12 عام من نهار تأسست تسلا. دوز عيد ميلادو 48 في تسلا، خدام على لي لوجيستيك جلوبال للشركة. ايلون ماسك يقدر يكون معايش كملياردير نموذجي، كيقول ان الهواية ديالو يلعب العاب الفيديو ويسمع الموسيقى ويقرا ويدوز وقته مع ولادو وعائلته. ولكن قال باللي وقت ما كان عنده وقت فراغ يكون العمل اكثر من خلال العمل الشاق والتركيز اللي كنشبهوه بالليزر. وبمساعدة سخية من الحظ ايلون ماسك قدر من فعل المستحيل مرة أخرى ومتجاوز بيزوس ويولي أغنى شخص في العالم في يناير 2021. في عالم الأعمال التجارية الوقت بوحدو اللي غادي يبين واش يقدر يبقى بزاف في القمة. كان عنده الحق فاش جاوب على الأخبار أنه الأول فاش قال العودة للعمل. تسلا باقا جديدة نسبيا، حيث يلاه في 2020 حققت أول أرباحها. وصول ديالو للقمة مؤخرا غادي يزيد عليه بعض الضغوطات لإثبات أن تسلا قادرة تبقى في القمة وتولي أكثر ربحا من صناعة السيارات بأكملها مجتمعة. باش تبرر تقييمها الحالي، شحال ما زاد ايلون ماسك في الغنى ديالو وبغض النظر واش يقدر يبقى في القمة، كونوا على يقين باش تشوفوا شي حاجة مثيرة للاهتمام من ايلون ماسك وتسلا في المستقبل.